هادو. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ هانيين الحمد لله والشكر لله. هنايا البنات رانا جيت من الخدمه، دابا راه 10 ديال الليل. ماشي جيت من الخدمه، راه جيت وقعدت وغسلت حالتي ووجدت العشاء ونضرت هادو مادلينات للدراري باش يفطروا الصباح لوليداتي. بقات الطيب راداها بطاطا بالدجاج وبطاطا، ها هما دايرة هاد بطاطا حلوة وبطاطا الاخرى بجوج دايراهم يطيبوا هنايا. ها هي تتغلي البنات. انا غسلت القزبر والمعدنوس تنطحن فيه في ال hachoir، تنوجد فيه. وعندي البنات واحد المفاجاة في كوزينتي، فرحه كبيرة في كوزينتي غنشاركها معكم. دابا انا ما دايراش لابساش حوايجي، لابس حوايجي اختي، ونشارك معكم واحد المفاجاة في كوزينتي. راه كنت قلت لكم شي حاجة خطاتني من الكوزينة، ولكن الحمد لله عوضني ربي بها بشي حوايج اخرين، الحمد لله والشكر لله. واخا باقا ما صالحاش كوزينتي، واخا باقي ما عنديش الاصلاح في داري، ولكن الحمد لله الانسان اللي زادت في الدار مزيانه. غنشاركها معكم ان شاء الله باذن الله، وخليكم معايا. ها يا اختي داك مطلينات تيطيبوا لوليداتي، تنديرهم في الخدمة، تنتفكر وليداتي تنقول يا غنمشي نديرهم لولادي. اليوم درت لهم madeleines، غدا غنجي ان شاء الله ندير لهم عاوتاني مخيمرات معمرين ديال ام انوار، نسرقهم ليها ديال بالخضره وداكشي حشوه من الداخل، ونحط لهم في ال congélateur ايوا باش يلقاو يسخنوا وياكلوا. نتمنى الله خير، الله يسهل عليكم ويفتح لكم بيبان الخير. ايوا ها هما اختي، سخان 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 سخان. هانتي اختي اوب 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 اوب. مشيت على سعدي وعدي شريت هذا، ها هو. والله اختي ما عرفت واش شريته غالي ولا انا حسبته بحال حسبته ليا غالي، 25 درهم باش شريت هذا، اقسم لك بالله العظيم خديته غير من حدايا، حسبته ليا ب 25 درهم. ها انت اختي، ها انت شوف راه تحمر ليا، شتي الفران حمر ليا شوية هادي، شتي الفران عندي مجهد، انا جهدته حتى انايا. ايوا هنا وخليكم معايا، هنا حمرته، ولكن هادو جاو زوينين. ها انتو راه فتين سخون. الزبر قطعته دستو بال hachoir صافي، وغنديرو في الفريكو. هنا غادي غير يجمد ونحيدو من ال congélateur ونديرو في هذا. السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ هانيين الحمد لله. البنات والله الا حتى بديت وانا قلت ويلي كاع ما صورت. البنات اليوم غنشارك معكم واحد الحريشه رانا خلطتها، فهمتيني. انا المقادير ديالها راه عندي في القناة، راه واحد الفيديو حاطه، واصلا المقادير ديالها انا غنعطيه لكم. فيها بيضة، كاس ديال دانون، جوج معالق زبدة، شوية الملحة، جوج خمارات، وجوج معالق سنيده، فهمتيني. ها هما صافي. ودرت فيها الشوكولاط حبيبات وخلطتها بالحليب، ولا عندك البودر الحليب ديري معلقه الحليب بودر وصافي، وهذا وخلطيها بالماء. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ هانيين. عرفتي دخلت مخلوعه بحال اللي كانوا مجريين عليا. هانيين اخواتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ ايوا خوتي ما تنسونيش بال like وال commentaire وتفعيل الجرس، الله يسهل عليكم. الناس اللي عندي تقول لكم مرحبا بكم، والمتابعين ديالي الغزالين الله يطول عمركم ويخليكم صحيحتكم. تفاعلوا مع القناة، وحنا راه حنا عندنا واحد الامل الله في الله سبحانه وتعالى وفي فيكم اللي اخواتي اللي تنقولوا واحد النهار اللي ان شاء الله باذن الله الحلم راه ماشي شي حاجة صعيبة، كلشي قريب عند الله. تنقول واحد النهار القناة ديالي ان شاء الله باذن الله اللي غادي تجي واحد النهار اللي غادي نشوف فيها انايا، غادي يعرفوني الناس وغادي تبان قناتي. واحد النهار يبداو الناس يقلبوا على عالم خديجة ام ملك ويتفرجوا فيا حتى انايا، ونتمنى الله سبحانه وتعالى كلشي قريب عند الله. شحال من قناة كانت صغيرة وكبرات، والحمد لله حتى حنا غيجي واحد النهار اللي ان شاء الله قناتنا حتى حنا تكبر ونكونوا حتى حنايا تكون مفيدة لينا حتى حنا ولوليداتنا ونعاونوا روسنا بها. راه الوقت غلبات والزمان، حنا ما درنا هاد القناة الا محتاجين المساعدة منها، غير نخدموا عليها اللي نوصلوها ونوصلوا لاي واحد المعلومة وحنا نستافدوا منها، ماشي غنكذبوا على روسنا تنقولوا ما اي دايرينها، لا لا محتاجينها. ما كاينش اللي حل القناة وما محتاجهاش. هكا تنشد هاد الحريشات هادو هما وتنديرهم بهاد الطريقة هكا. اللي بغى يديرهم صغيورين على هكا يديرهم، انا غير مزروبه لقيت الحال مشى عليا وغنديرهم. ثاني عاوتاني غنمشي لداري، ثاني خصني نخلط ثاني حريشات ولا شي حاجة للدراري، واخا اليوم ثاني رانا معطلة عندي شي غرض هنايا خصني نقضيه عاد نمشي لداري. الانسان عرفتي تيكون خدام مشكلة، ونتمنى الله خير يا ربي. هنايا ها هما كلهم درت لهم بهاد الطريقة هكا كورتهم. دابا غنجيب هاد الموس هذا هكا ونخدم بهاد الطريقة. اخواتي غنشارك معكم ان شاء الله المقادير. شكلوهم كما بغيتو نتوما. انا غادي نوريكم شكل اخر. هانتوما هاد الشكل هذا اللي غندير ليه، شوفوا هاهي هاد الدوار اللي تنقطعوا بها البطبوط وتنقطعوا بها البيتزا. البيتزا حتى هي ها هي هكا هكا هكا، تنجي عاوتاني تندير هكا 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 وهكا بهاد الطريقة هذه هكا، عاوتاني نرجع الاخرى كما درتو ليها هكا هكا، عاوتاني نرجع بالموس. هكا تنبقى بهاد الطريقة هذه نشكل حتى نكملهم ونديرهم في الفران. ملي يتحمروا غنرجع معكم باذن الله ونوريكم الشكل ديالهم من الاخر ديالو. ما عرفتش بغيت نقول لكم، انا ما غنساكمش بالمقادير ديال هادو وبقاو معايا الله يجازيكم. شوفي معايا اختي هاد الطويجين هذا كيفاش جا، ما شاء الله كيفاش معلك وغزال. ها انت يا اختي دابا نشاركوه معاكم. ها هي الحريشه يا اختي، ها انتم راه غير التليفون ديالي تيبين لكم بيوضرها محمرة. ها انتم، ها انت يا اختي، ها انت شوفي. ها انت شتي كي تجي مرمله من الداخل. هانتوما البنات كي جاتكم هاد الحريشه هادي تبارك الله، شوف ما شاء الله شحال زوينة الكمية اللي خرجت ليا هذيك الحرشه. ها هي. نتمنى يكونوا فيديوهاتي تعجبكم وكون خفيفة ظريفة على قلوبكم وما نكونش ثقيلة، وتابعوا القناة ديالي وشجعوني. غتشوفوا الجديد في القناة، وقسم لكم بالله العظيم. و طيح لي التليفون. وان شاء الله الرحمن الرحيم غنجي معكم فيديوهات بالجديد ان شاء الله، وتشوفوني في حله جديدة. ونتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. شوفوا الحريشه كيفاش جات. خطيرة زوينة. والله البنات الا الوليدات الصغار تعجبهم. علاش؟ بحال الشكل ديال الكوكيز. بصح خليتكم على خير، بصحتكم صحتي انا. صحتك انت تاكلي. خليتكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش لي ال like وال commentaire. تنموت عليكم الغزالين ديالي. بديت. مزيان مزيان. بديتي؟ بديت. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كاين مع الصحة هانيين؟ الحمد لله والشكر لله. ها انتم البنات، جيت للدار جبت معايا شطون، ها هو تنقليه بهاد الطريقة انا هكا. سخون. بهاد الطريقة الشطون تنقليه. هذا السردين حيت عرفتي علاش؟ ها هو كبير غليظ ما درتوش كامل، درتو كبير. كملي. هنايا درت السردين، درت عليه ورقة، درت عليه اليازير، شوية القزبر، الثومه وواحد طريف ديال الزبدة صافي، وخليته يطيب غير هكا، ما قليتو ما حتى حاجة. ودرت عليه واحد الحارة طلق البنه ديالها. جربوها البنات بهاد الطريقة هذه تيجي فن. شكون في اليازير؟ ها هو اليازير، خلاتها هبه اليازير، قليت لهم غير الشطون هو اللي قليت. والسردين تيجي بهاد الطريقة هذه والله الا تيجي واعر. دابا راه طافية عليه البوطه، ها انتم تيجي واعر، ولادي تيبغيو هكا. والشطون تندير ليه بحال ما هكا، قربي تشوفي الكاميرا هبه. الشطون تنشدو تندير ليه بحال هكا، وتندير ليه هكا، تنشدو بحال هكا، تنجمعو وتندير ليه. علاش كتجمعي؟ تيجي لك الزويوقات هكا، ها ها تيجي لك الزواقه هكا، تندير جوج بحال ما جات يدير. هنايا درت سميتها بطاطا سلق. يلا خليتكم ان شاء الله نكمل وانا معاكم، كوكوط ما تخلينيش نهضر. ها انتم خوتي راه طاب هذا الحوت، ها هو هنايا درت شليضه ليا انايا ديال الخضرة، وهذا السردين ها انتم كيفاش تيجي. نطيبو غير بحال ما هكا ناشف باي حاجة. ها انتم كيفاش تيجي صافي. وخليتكم على خير، نتمنى الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم والله يعاونكم.